ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. النهارده جاي اقول لكم كام حاجه كده، يعني هيظبطوا معاك لو انت داخل مجال التصوير. خليني اقول لك عليهم. اول حاجه، لو داخل مجال التصوير لازم تتعلم اساسيات التصوير. ايه هي اساسيات التصوير؟ يعني زي الاعدادات بتاعه التصوير، زي التكوين، زي ازاي تاخد فوكس، ازاي. طبعا الكلام ده سهل موجود على اليوتيوب. طبعا الناس المحترفه هتبقى عارفاه، الناس اللي مش محترفه تخش تدور هتلاقيه. تمام. اعدادات الكاميرا بتاعتك سواء نيكون، كانون، سوني، بلاك ماجيك، بتبص بتصور بآري، بتصور بريد. لازم تعرف كل زرار في الكاميرا بتاعتك بيعمل ايه. دي حاجه لازم تحطها في دماغك جدا. التكوين طبعا هم 12 قاعده، 12 قاعده تصوير. خش اكتب قواعد التكوين ال 12 هتلاقيهم موجودين. تمام. تاني نصيحه حابب ان انا انصحها لك هي صور كتير على قد ما تقدر. صور كتير على قد ما تقدر. ليه تصور كتير على قد ما تقدر؟ كل ما هتصور كتير هتاخد خبرة، هتمر بتجارب. هتصور صورة وحشة تقول لما تكرر تاني هبقى صورها بالزاوية دي، هبقى اتعلم دي. دي حاجات كلها هتخليك جامد جدا في التصوير. تالت حاجة حابب اقول لك عليها هي حاجة بسيطة جدا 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 جدا. قيم نفسك النهاردة من بكرة من بعده. يعني كل ما تلاقي نفسك صورت صورة، او مثلا انت مصور افراح، صورت فرح، بص على الفرح ده وبص على الفرح اللي انت صورته من شهر. بص على الفرح اللي انت صورته من شهر وبص على الفرح اللي قبليه. لو انت حاسس ان انت في نفس اللاين، في نفس المستوى، عيد الامر، ابدأ ذاكر تاني. ودي بقى النقطة رقم 4. ايه هي النقطة رقم 4؟ غذي بصرك. دايما شوف مين التالنت بتاعك واعمله بوك مارك عندك. يعني ايه بوك مارك؟ يعني احفظ الصفح بتاعتهم كل شوية. اعتبر نفسك انك داخل تذاكر. اقعد اتفرج، قلب، اعمله لايكات. بتصور ويدنج عندك انستجرام، بتصور مش عارف ايه عندك تيك توك، عندك بيهانس، عندك بنترست. انا مش عايز اقول اسم برنامج معين عشان ما تفهمين الكلام ده. تمام. حاجة كمان حابب اقول عليها، ما تسمعش للدايره اللي حواليك. يعني انا هقول لك ايه، معظم الناس اللي بتصور بتلاقي الناس اللي قريبين منها واللي حواليها الله صورك جامده، صورك فظيع، مش عارف ايه. بتحس ان هو واقف عند اللاين، هو خلاص حس ان هو اشبع الشغف بتاعه. اسمع يا صديقي للناقدين، ما تسمعش للناس. انت فاهم انا قصدي ايه؟ اسمع للناقدين عشان تعرف انت غلط في ايه. اسمع للناقدين عشان تعرف انت غلط في ايه. تمام. طبعا حاجة من الحاجات المهمة جدا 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 جدا، ودي تقريبا النقطة رقم 6 أو 7، الإضاءة. ذاكر إضاءة، ذاكر إضاءة، ذاكر إضاءة، ذاكر إضاءة، ذاكر إضاءة. افهم إضاءة، أعرف إزاي تستغل الإضاءة الخارجية، سواء شمس، سواء بتصور امبيانت لايت، بتصور بالليل، بتصور مثلا هتستخدم إضاءات، هتستخدم إضاءات كونتينوس، هتستخدم إضاءات سبيد لايت. كل الكلام ده أنت ممكن تشوفه وتسرش عنه هتلاقيه. عايز تنجح سرش، دور، فكر. ما تقولش طب ليه ما شرحتش كل حاجة لوحدها. كل ده انا هشرحه في الفيديوهات الجاية. تمام. حاجة بقى لازم تحطها حلقة في ودنك وانت بتصور في اي مجال. ايه هي؟ لازم تبقى الصورة بتاعتك فيها فيلينجز، فيها امباكت، تبقى مؤثرة. صورتك لازم تبقى مؤثرة، ما يبقاش مجرد صورة وخلاص. لازم الصورة تبقى فيها احساس. لو انت بتصور مثلا مثلا لحظة في ويدنج، العروسة بتعيط، خلف العروسة بتعيط، حاول تركز على على الحاجات المؤثرة. الحاجات المؤثرة يا مان بتلعب بالمشاعر، بتخليك مور كرياتيف، بتخليك دايما مشهور اكتر. الصورة بتاعتك ممكن تطلع ترند، ممكن الصورة بتاعتك تتقيم في مكان. ده في اي نوع من انواع التصوير. حاول تركز في الفيلينجز والمومنت بتوع الداي. تمام. حاجة كمان برضو حابب اقول لك عليها، اعمل الحاجة الغريبة مش التقليدية، وما تعملش الغريب قوي. يعني الغريب في الزاوية، الغريب في التصوير، الغريب في الإضاءة، الغريب. ما تعملش الغريب تقول لي أنا هصور واحد، هصور واحد. لا لا، اعمل الغريب اللي انت حاسه هو ده اللي طالع من جواك. انا كده يعتبر قلت لكم كل الحاجات اللي انا عايز اقولها، واللي انا لسه هشرح شروحات كتير وحاجات كتير، وتابعوني وبلا بلا بلا، واعملوا ده واعملوا ده واعملوا ده وده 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 والزرار واللي مش عارف ايه والجرس. فرصة سعيدة يا شباب، استنوا الفيديو الجاي.